سوسن وين؟ مرتي وين؟ ترشيتوا؟ سوسن وين؟ زوجتك تركت الشغل وهجت. اها، انت شو عليك؟ انت ليش هيك تسوي وياها؟ انت شو عليك؟ انا مثل اخوها واحافظ عليها، مو مثلك يا مثل شنو؟ مو مثلك يا شنو؟ لا احكي احكي، مو مثلك يا شنو؟ شنو؟ مثل شنو؟ احكي احكي احكي، مثل شنو؟ يا شنو؟ احكي. ارجع، اذا ما اشتكى عليك انا مو صالح. يا بدر انا علمك بسيطة، بس اعصابك شوي علينا، خليه يقول اشتكى عليه جبان. مرحبا سوسن. مرحبا. هاي جبت لك الراتب وجبت لك غراضها. هنا؟ وعلى الباب؟ لا تفضل. يعني مو لا تفضل.